عمو برهوم خبرنا على شو ناوي، بتلف وبتحوم بتشد الخطاوي. يا عمو برهوم خبرنا على شو ناوي، بتلف وبتحوم بتشد الخطاوي. عندي إلكم مفاجآت، أسئلة حلوة ومسابقات، واللي يجاوبهم معنا يظهر عطيور الجنة على خطاوي السلاوي. أهلا وسهلا ومرحبا بالناس الذهب واللي أغلى من الذهب في حلقة جديدة من برنامج خطاوي السلاوي. احنا وياكم اليوم موجودين في محلات الرميزان للمجوهرات والذهب، راعي من رعاة برنامج خطاوي السلاوي هنا في العزيز مول في جدة. احنا وياكم حنبدأ حلقتنا ونبحث عن مثلنا ولغزنا اللي عم بيستنانا. بنوجه أحلى تحية لرعاتنا اللي موجودين معنا في البرنامج، وخصوصا الرميزان للمجوهرات والذهب. اليوم أعطونا هدايا جميلة بل رائعة للمشاركين معنا في برنامج خطاوي السلاوي. حتى نبدأ مباشرة حننتقل احنا وياكم إلى اللي عم بيستنونا، اللي عم يستنوا مثلنا. حنرجع لهم للشباب إن شاء الله هون، بنوجه لهم أحلى تحية. كل التحية لكم، نرجع لكم إن شاء الله ويلا معنا خطاوي السلاوي. كيف الحال؟ أسأل الله أوقاتكم. الله يسلمك. عندنا مثل، كيف أنتوا الأمثال؟ ماشي الحال. نتعرف على البنوتة سريعا، إيش اسمك؟ هلا أهلا وسهلا. ريناد يا أهلا، زيان يا أهلا فيكم. عندنا مثل بقول بعد 40 أكمل المثل. 40 بعد 40 مر عليكم ما المثل؟ في مساعدة، كلمة واحدة أو ما في كلمتين. سؤال غيره. هو هذا المثل اللي معانا هلا، ما مر علينا. بعد فرصة سعيدة، شكرا، أسعد الله أوقاتك. عندنا مثل للكبار لكن الصغار بينوا معنا بالتصوير بشكل عام. المثل يقول بعد 40 يا رب إيش؟ بعد 40 ما مر عليك هذا المثل. طيب يا حلوين، يلا قولوا للكاميرا مع السلامة، نشوفكم إن شاء الله على شاشة طيور الجنة. إلى اللقاء، مرحبا فيكم. كيف الحال؟ السلام عليكم. طيبين إن شاء الله. المثل بيقول بنبحث عن مثل بحاجة إلى تكملة هذا المثل. مثلنا اليوم اللي معانا برنامج خطاوي السلاوي بعد 40 يا رب إيش؟ بعد 40 ما مر علينا. استنى إلا مر على وزن 40 بعد 40 يا رب. كملنا. يا رب إيش؟ كملنا. هي أو جمل لا لا، نشكر مشاركتكم معنا. عندنا مثل بحاجة إلى تكملة. المثل يقول بعد 40 يا رب إيش؟ كلمة واحدة. ساعدنا. طيب هي كلمة على وزن 40. بعد 40 يا رب. والله ما مر عليك؟ لا أبدا. نشكركم، قول للكاميرا شكرا. توفيق. شكرا، يا مرحبا. بعد 40 يا رب يعيد. يا رب يعيد يا رب عين. نعم، إجابة صحيحة. بعد 40 يا رب عين. يا عيني عليكي. إيش معناه هذا؟ يلا عيد انتهى العمر. هو دائما يا رب عين، لكن هذا يقال للناس اللي بيوصلوا مرحلة من السن كبيرة 40. إنه يا رب أعطينا قوة وعزيمة أكثر وعيننا على طاعات والخير. ربحتي معنا يا أم إيش؟ أم باسط. يا أم عبد الباسط أول جائزة من ستندرز، عبارة عن مجموعة من مواد التجميل والعناية بالبشرة من ستندر. ألف مبروك عليك. هذا رقم واحد. رقم اثنين، أورنج. هذه مؤسسة أورنج متخصصين في المفارش والمسابل والحافات وغيرها. هذه الجائزة الثانية قيمتها 850 ريال. أم باسم. لو سمحت. أم باسم، أنا آسف أنا خربطت في الاسم. بعدين هذه مجوهرات الرميزان مقدمين لك مجوهرات عبارة عن قطعة من الذهب. ألف مبروك عليكي. والجائزة اللي بعدها ما خلصنا بعد، مؤسسة أحمد عبد الواحد الموجودين هنا في عزيز مول ادونا كاميرا ديجيتال. ألف مبروك عليكي. الله يبارك. ولسه بعد ما خلصنا يا أم باسم، مؤسسة طيور الجنة، لأنه احنا اليوم على طيور الجنة موجودين، ادونا مجموعة من الديفيديات بقيمة 300 ريال برضو. ألف مبروك عليكي. وما أنهينا، أون تايم متخصصين في الساعات، ساعاتهم 100% اون تايم، برضه جائزة لإلك كمان. ألف مبروك يا أم باسم. صح؟ الله يبارك. صح. بعد ما كملنا. واحة الجلابية في السلام مول ادوكي جائزة بقيمة 300 ريال، جلابية من واحة الجلابية. ألف مبروك. بارك فيك. ونختم مع الركن السويسري للساعات، ساعة أخرى، الأولى قد تكون رجالية أو بناتية أو ولدية، وهذه ساعة أخرى كمان. ألف مبروك. إيش تحب نسمع منك في الختام؟ شكرا طيور الجنة، هذه قناة مفيدة للأطفال، وأطفالنا دائما
يعني يتفرجون فيها ويشوفونهم معجبين فيهم. يبارك فيك يا رب، واحنا فرحانين جدا لوجودك معنا. نشكرك يا ام باسم، ربنا يعيننا واياك دائما على الخير. وانتم يا مشاهدين قبل ال40 وبعد ال40 ربنا احنا وياكم يعين. مستمرين بعد الفاصل حتى نشوف ايش اللغز اللي عم يستنانا. خليكم معنا. خطاوي السلاوي. ورجعنا لكم من بعد الفاصل حتى نستمر معاكم في خطاوينا اللي عم تستنانا حتى تلاقينا بعد الفاصل. عندنا الآن اللغز زي ما انتم عارفين، انهينا مثلنا الأول والآن نبحث عن اللغز. يلا نمشي حتى نشوف مين ممكن يجاوب على لغزنا لهذه الحلقة. نبدأ ما شاء الله جمهور كبير عم بيستنى ويقابل. كيف الحال؟ أسعد الله الأوقات. الله يسلمك يا صحتكم رب. طيبين إن شاء الله. الحمد لله كيف بخير انتم والله. للغاز؟ والله الحمد لله ان شاء معنا الله. لغز معنا بس 10 ثواني حتى نجاوب عليه. ما جاوبنا حنعد وننتقل للي بعده مباشرة. طيب ماشي. اللغز نتكلم عن جماد كان جماد. نبات. جماد كان نبات. كان نبات نعم. تمام، ثم أصبح جماد، ثم أصبح حيوان، ثم عاد جماد. إيش هو؟ 10 ثواني اسفنج. معاكم. أنا بس أخلص ال10 أنتم تاخذوا قراركم. الإسفنج جواب نهائي؟ ان شاء الله. طيب مش الإسفنج. سمعت السؤال؟ معاك كمان 10 ثواني. نبات تحول إلى جماد ثم إلى حيوان ثم عاد إلى جماد. مرأة. 1 انسان. 2 3 4 5 6. نشكركم. أسعد الله الأوقات. كيف الحال؟ حياك الله. طيبين إن شاء الله. الله يسلمك. برنامج خطاوي سلاوي على شاشة طيور الجنة. نسأل عن لغز نبات. ما هو النبات الذي تحول إلى جماد تمام ثم إلى حيوان ثم عاد كجماد؟ ما هو النبات الذي تحول أول شيء جماد إلى جماد؟ وبعدين تحول إلى حيوان ثم عاد كجماد. موجود في القرآن. النبات الذي تحول إلى جماد. 10 ثواني معانا. لا ما أعرف. أمر عليك. لا. نسأل عن نبات تحول لغز نبات تحول إلى جماد ثم إلى حيوان ثم عاد كجماد. 10 ثواني معنا. عصا موسى. عصات موسى كيف؟ اللي أول تحولت إلى تعبان. أول هي احنا نسأل عن أول نبات. هي عصا. تمام عصا بعدين تعبان. تمام. عشان نعم تجي- إجابة صحيحة. عصا موسى عليه السلام كانت شجرة نبات فتحولت إلى جماد كعصا ثم أصبحت حيوان كأفعى ثم عادت كجماد من جديد. نعم إجابة صحيحة. يا عيني عليك، ربحتي معانا أول جائزة مقدمة من ألفا للبصريات. هيك حتتعبي. اختار الجوائز أو اللي تشربي النسكافيه. استغنت عن النسكافيه طبعا. جميل. هذه أول جائزة مقدمة من ألفا البصريات، نظارة يعطيكم شمسية. العافية. شكراً. بس باقي فينك وفين شكرا. الجائزة الثانية ذا بدي شوب مستحضرات التجميل ودوك جائزة ثانية. الله يسلمكم. الجائزة شكراً. الثالثة ما الله يعطيكم خلصنا. العافية، ما تقصروا. اون تايم بلس دوكي ساعة. ألف مبروك عليكي. هذا رقم 3 الله يبارك ورقم 4 ساعة أخرى من الركن السويسري فيك. شكراً. للساعات، متخصصين في الساعات. ألف مبروك. الله يسلمك. بعد ما شكراً. كملنا. والجائزة الخامسة مقدمة من مؤسسة طيور الجنة في السلام مول، دوكي جائزة بقيمة 300 ريال من الديفيديات وسيديات طيور الجنة. الله يعطيكم العافية. شكرا وإلى الأمام إن شاء الله. ما خلصنا، الشكر بعد موجود وموصول. اورنج ادوكي لحاف كبير بقيمة 850 ريال برضو. الله ألف مبروك الله عليكي. يبارك فيك. وما خلصنا بعد قطعة من المجوهرات مقدمة من الرميزان للذهب والمجوهرات. ألف مبروك الله عليكي. يبارك فيك. شكرا. تسلموا. والختام مع الجلابية، واحة الجلابية الموجودين في السلام مول، مع انك انت هنا في العزيز مول. أيوة. كلهم لنفس الشركة المولات هذه قدموكي جائزة بقيمة 300 ريال. نسمع منك شكرا. الختام. الله يعطيكم العافية. قناة طيور الجنة طبعا قناة محبوبة بالكبار والصغار، وإلى الأمام إن شاء الله. يعطيكم العافية. نشكرك احنا كمان. اذا على عصا اللي تحولت نتحول احنا وياكم الى ختام حلقتنا لهذا اليوم. ان شاء الله حلقة قادمة حنتابع فيها اسئلة جديدة والغاز بانتظاركم من برنامج خطاوي السلاوي. حتى ذلك الحين الى اللقاء. يا عمو برهوم